مبروك عواشركم. مهم معكم منوعات خديجة ام سلوى. مهم جبت واحد جبت لكم هاد سميتو الشكالات ديال القبص. هذا واحد السيد سميتو عمر، غنحط لكم النمرة ديالو. المهم راه كيصاوب القبص على جميع الانواع، كيدير الشكالات بحال الشكل ديال العود في السقف بداك الزواق ديال القبص، ما نعرفش كيفاش نشرح لكم. المهم كاين الانواع اللي بغيتوه في الانواع ديال القبص، كيصاوب داكشي واعر وزوين. وكاين حتى واحد السيد كيصاوب الصباغه اخر ما كاين، لا في القبص ولا في الصباغه. المهم البنات تبعوا معايا، ها نتوما غنحط لكم مازال تصاور هذا فيديو، والتصاور ثاني غنحط لكم اخر ما كاين في القبص وحتى في الصباغه، لان ديك الصباغه ديال الخيال بعدا انا من رايي انايا الا بغيتي غير تمسحي كتقشر هذا الصباغه، عرفتي راه اللي كيديروا هاد الناس راه عرفتي بحال المراية، كتجي بحال المراية، كتمسحي غير بزيف، الا كانت شي طبعه دغيا كتحيد والصباغه ما كتقشرش، واعرة زوينة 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 بزاف. وشوفوا ليا القبص، ضربوا ليا على القبص اللي واعر اخر ما كاين، حيدوا عليا داكشي القبص اللي قايمني عليك. مهم شي حاجة واو، شي حاجة زوينة وواعره في اي انواع ديال القبص بغيتو. هاد السيد راه كيصاوب داكشي زوين. المهم انا غنحط لكم ال numéro ديالو، اللي بغات شي حاجة راه اتصل به. ودري الله يعمرها دار، راه شنو نقول لكم بحال ولدي، يعني زعما كيصاوب شي حاجة متقونه وزوينه، الله يسهل عليه ويسهل عليكم يا ربي. المهم اللي بغات شي حاجة راه نحط لها النمرة، غنحطها في تحت من الفيديو، اللي بغات شي حاجة راه اتصل به. ومهم ديروا لي لايكات، ديروا لي abonner ومتابعة، الله يجازيكم بخير باش نبقى ديما نحط لكم ان شاء الله جديد. وتبعوا شوفوا التصاور اخر ما كاين لا في القبص ولا في الصباغه. يلا بسلام عليكم.